اول مباراه لك في الموسم هذا ديجا في بلاست رامي وضد فريق كبير اسمه الجزائري الساحلي بون ما تعبوكش برشا هما قالك والله عليهم هما خرجت منها سلامات والله يقبل كل شيء الحمد لله يا ربي معناها غسره وتعديت صحيح عند الواحد البارح يعلم بيك ربي اثناء الماتش عندي وبليتو اول بارتي عندي في السينيور ما عنده واحد نجم يتعدى الغسره هذه وفق ربي باش عاون اصحابه والمناسبه هذه نتوجه لهم برشا بالشكر اللي عاونوني برشا ودزوني الماكسيموم اليوم على الاقل انا نجم نقول لك اللي ابو حامد هذي قالوا الفرحانه ما عيلت قالوا البرشا متغشين خلصني بلدات صحيح بلس معنا نظار موجودين في الساحل ما أكاو هذي بروفيسيوناليزم وواحد يخدم على روحه وذيك كلموك بالماتش بليه والله ما زيت ما عندي نهارين هم كلموك ولا ليه كلموني برشا ما زيت على حتى ليش شو بلكش بشجعوك بس والله زيت أكير على بابا وامي